اللهم باسمك أموت وأحيا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. اللهم اغفر لي واخسأ شيطاني وفك رهاني وثقل ميزاني واجعلني في الندي الأعلى.